بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته الذين كفروا ينادون
ولا شفيع يطاع. اعلموا خائنة العيون وما تخفي الصدور، الله يقضي بالحق. والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء، إن الله هو السميع البصير.